ازيكم عاملين ايه؟ اتمنى تكونوا بألف خير. انا اسمي سوسنة. لو اول مرة تشوفوا القناة لايك وشير وسبسكرايب. تعالوا النهاردة هنعمل اكل سبايسي كده عشان البرد اللي نحنا فيه. بصراحة قالوا حتى بردت في مصر ونحنا برد شديد. الحمد لله. نجيب حلة كده، نحط شوية زيت حلوين، وهنحط معانا ايه بعد كده. انا جبت بصلة قطعتها جوليان كويس، وبعد كده احط البصلة وهحط معاها نص ملعقة صغيرة من الكمون الصحيح، و3 قرنفل، و2 ورق لوري، ونص عود قرفة، ونص ملعقة صغيرة من الفلفل الأسود الصحيح. أقعد أقلب كده لغاية من البصلة تاخد معانا لون. فأدي كده هنعمل. بعد كده هنجيب كده خد معانا. انا بصراحة الفيديو ده طولت عملته مش متذكرة ايه اللي هحطه بعد. توم وجنزبيل، ملعقة كبيرة توم وجنزبيل مفرومين، ونقلبه كويس لغاية لما تشم الريحة. بعد كده نضيف زبادي صيامي، صويا او زبادي عادي، يعني قولي كورة كده، يعني 3 ملاعق كبيرة. نقلبه كويس كده لغاية لما بقبق معانا. بعد كده انا فرمت طماطم، عصير طماطم، وهنحط وهجيب ملعقة كبيرة من البهارات الجاهزة بتاعة الكورمة الجاهزة، واخليها كده لغاية لما تتسبك معانا. يعني هغطي عليها على نار هادية كده. بعد كده انا قطعت الخضار بتاعنا، جزر، هحط الجزر هخليه كده 5 دقايق اقلبه، او مقطع بطاطس وجاهزة. المهم انا كل ما نحط من الخضار الخضار اللي هضيفه هخليه شوية، يعني هغطي عليه مثلا 5 دقايق عشان كل حاجة بتاخد سوى عن التاني. يعني الجزر بياخد سوى اكتر من البطاطس، لان انا عندي البطاطس الصغيرة انا قطعتها، وحطيت كده فلفل احمر معاكم. واخر حاجة هزيد الفاصوليا الخضراء، بس انتي ممكن على راحتك تحطي الخضار اللي انتي بتحبيه، يعني ما تمشيش بالخضار اللي انا حطيته. وادي كده الغدا، طبعا كله ده على نار هادية. وادي ده كان الغدا بتاعنا سريع، ما خدش حاجة. وانا عملته جنب رز ممكن ناكله بالعيش، وقطعت جنبه سلطة كده، خيار وكابوتشي. وده كان الغدا بتاعنا سريع مع الجو اللي احنا برد ده، عشان نتدفى شوية. بصراحة الواحد مش عارف يعمل ايه مع البرد. فربنا يجعلها سنة سعيدة وبخيدة عليكم. وادي ده كان الفيديو بتاعنا النهاردة. لو عجبك الفيديو لايك وشير وسبسكرايب لغاية لما تلاقي فيديو جديد ان شاء الله.